من كتاب وخفق قلبي شوقا إلى رمضان للكاتبة سوزان مصطفى بخيت. الأداء الصوتي سامر يونس. الفصل 31. الاحتفال بالعيد. مع بزوغ فجر العيد تشرق القلوب بنور الفرحة والسرور، فرحة بإتمام شهر من الطاعات وعبادة قربتنا من الله. ها هو العيد يأتي بنسماته العطرة وأفراحه المشرقة ليجمعنا في صلاة واحدة وتهنئة واحدة وفرحة واحدة. فكيف نجعل العيد مناسبة تملأ قلوبنا وأرواحنا بالبهجة والإيمان؟ العيد لحظة الفرح بعد الطاعة. استيقظت مسك من نومها بعد بزوغ الفجر، تشعر بفرحة العيد تملأ قلبها. صلت الفجر ثم اجتمعت الأسرة حول مائدة إفطار خفيف، وبدأ الجميع الاستعداد لصلاة العيد. ارتدت أجمل ثيابها ووقفت مع أهل بيتها يرددون تكبيرات العيد كأنه نشيد يعبر عن فرحة القلوب بالطاعة والقرب من الله. صلاة العيد تجمع القلوب على الخير. ها هو العيد يأتي بنسماته العطرة وأفراحه المشرقة، ومعه صلاة العيد أعظم ما يدخل السرور على القلب، وهي سنة مؤكدة حض عليها النبي صلى الله عليه وسلم كبارا وصغارا، رجالا ونساء، حتى الحائض والنفساء. عن أم عطية رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرجهن في الفطر والأضحى، العواتق والحيض ذوات الخدور، أما الحيض فيعتزلن الصلاة ويشهدن الخير ودعوة المسلمين. فما أعظمها من مناسبة تجمع الأرواح في لحظة واحدة من الحمد والشكر. آداب العيد فرحة بنكهة الإيمان. ومن الآداب العامة التي ينبغي الحرص عليها في العيد: أولاً الاغتسال للطهارة وإنعاش الروح، وهو سنة تعكس اهتمام المسلم بجماله ونظافته. ثانياً ارتداء أجمل ما لدينا إظهاراً للفرح والسرور. ثالثاً التكبير بصوت مسموع تعظيماً لشعائر الله. رابعاً التهنئة بين المسلمين وإدخال السرور على قلوبهم. خامساً المرح والفرح بما أحله الله دون إسراف أو غفلة. سادساً تبادل الزيارات والتواصل مع الأهل والأصدقاء لتقوية روابط المحبة. كيف نجعل العيد فرحة لأطفالنا؟ الأطفال ينتظرون العيد بشغف وبهجة، فهو يومهم الخاص ويجب أن يكون مليئا بالذكريات الجميلة. أفكار لإدخال الفرح على الأطفال: أولاً تزيين البيت بالبالونات والزينة الملونة لإضفاء أجواء مبهجة. ثانياً شراء الهدايا وتغليفها بأغلفة جذابة ليفتحوها صباح العيد بحماس. ثالثاً إعداد الحلويات الخاصة بالعيد وجعل الأطفال يشاركون في تحضيرها. رابعاً إعطاء العيدية إن أمكن، فهي من أروع اللحظات التي ينتظرها الأطفال. خامساً تعليمهم زكاة الفطر عملياً بإشراكهم في تقديمها للمحتاجين. سادساً تعليمهم التكبير بصوت عال تعظيماً لشعائر الله. إلى الأمهات المغتربات: لا تهملي فرحة العيد. إلى كل أم مغتربة في بلاد الغرب: لا تهملي هذه التفاصيل الصغيرة، فهي ليست مجرد طقوس، بل جسر يعبر به أطفالك إلى فرحة العيد ويعزز انتماءهم لهويتهم الإسلامية. ففي بلاد الغربة قد يشعر أطفالنا أن أعياد المسلمين أقل بهجة من أعياد غير المسلمين، فهم يشاهدون احتفالات الكريسماس والهالوين وأعياد الميلاد تملأ الشوارع والمنازل، فيشعرون أنهم يفتقدون شيئا مميزا في أعيادهم.
هنا يأتي دورك أيتها الأم لتصنعي لهم عيدا لا ينسى. لقد كان الرسول صلى الله عليه وسلم يهتم باحتياجات الأطفال النفسية في كل موقف، ويحرص على إدخال السرور على قلوبهم، فالبهجة والفرح بالعيد ليست رفاهية، بل هي جزء من حفظ العقيدة وترسيخها في قلوب الصغار. وكم من أطفال وشباب تفلتوا من دينهم بسبب تأثرهم بثقافات الآخرين وعدم شعورهم بفرحة الإسلام. زيني المنزل وقدمي لهم الهدايا الصغيرة، وحضري لهم حلويات العيد، شجعيهم على مشاركة فرحتهم مع أصدقائهم في المدرسة بهدايا رمزية أو حلوى ملفوفة بشكل جميل. حدثيهم عن معنى العيد وفرحته عند المسلمين ليشعروا بالفخر بهويتهم. لا تهملي هذه التفاصيل، فصناعة فرحة العيد ليست مجرد ترف، بل هي مسؤولية تربوية في غاية الأهمية. هكذا تزرعين في قلوبهم حب الإسلام وفرحته، وتجعلينهم يشعرون بالفخر بانتمائهم دون أن يختلط عليهم الأمر أو يشعروا بالنقص أو الحرمان.